نيجي بقى للجزء العملي. تمام. الجزء العملي اللي معانا النهارده هو التصميم ده. تصميم لأبلكيشن اطلب، كابشن اطلب الأكل ببساطة أو السلوجان بتاعهم الأساسي. عندي خلفية أو تصميم إلى حدٍ ما تصميم بسيط، تصميم على خلفية solid. العناصر اللي فيه حاجات بسيطة جدًا، إحنا بس اتفقنا إن إحنا هنمشّي إيدينا في التصميمات كده. كل مرّة هيبقى معانا تصميم نبتدي إن إحنا نضيف فيه تريكاية معيّنة keywords تسهّل علينا الدنيا بعد كده وهكذا. طيب أول حاجة هاعملها إن أنا هادخل على الفوتوشوب. تمام، من create new. تمام، مقاس التصميم اللي أنا هاشتغل عليه يا إما 1200 في 1200 يا إما 1080 في 1080. موضوع المقاسات ده زي ما اتفقنا هنتكلم عنه بالتفصيل فيما بعد، بس أنا هاشتغل النهارده على 1200 في 1200. هاخلّي الresolution بتاعي 300. طيب مش هاخلّيه 72 ليه؟ يعني في ناس بتخلّيه 72 وبتخلّيه 150، 300. هو كده أصلًا لمّا ييجي يترفع على الفيسبوك أو على الإنستجرام أو على أي منصة، بيبتدي يرجع تاني 72. بس أنا هاشتغل 300 ليه؟ علشان بس يكون قدّامي resolution كويس أو الجودة كويسة، أكون مرتاح وأنا شغّال. 1200 في 1200 resolution 300 color mode RGB وهادوس أو هنا resolution pixel per inch ما تغيّرهاش، خلّيها pixel per inch وهادوس create. هيبتدي يفتح المقاس معايا، المقاس المربع بالمنظر ده. ممكن إن أنا أعمل هوامش معايا كده بحيث إن هي ترتّب معايا التصميم بتاعي. هاجي من قائمة view هاختار من هنا new guide layout هاشيل الcolumn وهاخلّي إلى حدٍ ما الهوامش بتاعتي يعني المفروض بالبكسل بس خلّيها نُص سنتي مش هتفرق، يعني المربع ده كويس معايا وهادوس أوكي. تمام، وهاجي بقى اللوجو بتاع اطلب أو الألوان بتاعتي دي هاشدّها عندي كده علشان أبتدي إن أنا أشتغل عليها وأعمل الخلفية بتاعتي. تمام، بالمنظر ده. كل اللي أنا هاعمله هاجي هنا من الadjustment من هنا هاختار solid color وهاجي على اللون بالeye dropper كده وهابتدي نعمل pick للون ده. كويس، واللون ده أو الخلفية دي اقفلها علشان ما تتحركش معايا بعد كده. اتبقى عندي اللوجو ده. تمام، ممكن إن أنا أدوس عليه control T وأبتدي إن أنا أصغّره كده. وهاشد التصميم بتاعي ده بحيث إن هو يبقى مرجع ليّا، هابُص عليه كده علشان أمشي ما انساش حاجة منه. أول حاجة بالنسبة لي محتاج إن أنا أجيب الmockup أو هاجيب التليفون اللي ورا ده. فأنا دخلت على موقع freepic وابتديت إن أنا أكتب phone mockup نزل لي بالمنظر ده كده. تمام، حاجة زي دي. فكل اللي أنا هاعمله هادخل في الmockup ده على الBSD. تمام، وهاجي من الsmart object هنا دايمًا أو عوّد نَفْسك دايمًا أي تعامل مع الmookup أول ما بتدخل بتدوّر على الsmart object. فأنا هنا الsmart object هادوس عليه double click علشان أبتدي إن أنا أعدّل جوّه الجزء ده. وهاجي برضه من هنا من الadjustment solid color وهاروح آخُد pick للون اللي أنا كنت لسه عامله بحيث إن هو يبقى معايا. تمام كده، وهادوس هنا double click وهاخُد pick من اللون من هنا. أوكي، وابتدي إن أنا أدوس control S. هيسمّع معايا فين؟ هيسمّع معايا هنا. كويس، تعالَ أقف على الbackground دي الغيها، علشان تبقى الخلفية عندي transparent أو شفافة زي دي كده. كويس، الshadow ده أنا مش عايزه، أنا كده هاعمل shadow تاني. ممكن أعلّم على الاتنين كده وابتدي إن أنا أدوس delete من الكيبورد. دوس على أول تحت الfolder اللي تحت ده وبعدين دوس shift ودوس على آخر folder. كليك يمين واختار من هنا convert to smart object علشان ابتدي إن أنا أنقله عندي على التصميم بتاعي. طب أنت عملته لsmart object ليه؟ علشان لو حبيت إن أنا أغيّر فيه في أي وقت أقدر إن أنا أدخل في الsmart object وابتدي إن أنا أعدل فيه. طيب كنترول وناقص وابتدي إن أنت دوس control T وصغّر المساحة بتاعة التليفون عندك كده بحيث إن هي تتسنتر عندي في النُص كده. تمام، اعمل zoom بالمنظر ده كده. تعالَ بس نشد اللوجو بتاعي ده خلّيه هنا. ماشي، وأسنتر التليفون في النُص، يعني إلى حدٍ ما كده كويس، ممكن أكبّره سِنّة كمان. تمام، وهاجي تحته أعمل layer جديد، وهاجي بالفرشة أختار الفرشة اللي هي الsoft round اللي هي الfaded دي. ممكن أقلل الopacity سِنّة، وأقلل الflow سِنّة، وهاجي من هنا من اللون هاختار اللون الأسود.
وهادوس كده دوسة Ctrl T، وأنا دايس Shift هابتدي إن أنا أشد من الجنب من هنا، وأشد من الجنب من هنا، من فوق بالمنظر ده، وأحطه تحت التليفون بتاعي كده. كويس، كده أنا عملت له الshadow بتاعه. تمام، فاضل بقى إن أنا أروح إيه، أعمل أو أجيب صورة الdelivery ده أو الشخص ده، وأبتدي إن أنا أقصه وأحطه عندي في التصميم. أنا كده جايبه أصلًا قبل كده وقاصّه، بس أنا بحثت عنه إيه، بحثت عنه تقدر تدخل على freepik وتكتب delivery man، هيظهر لك صور كتير للdelivery وبالأخص الصورة بتاعتنا دي. تمام، أنا ممكن أدخل في الfiles دي، هتلاقي إن هو مقصوص عندي PNG جاهز، ممكن إن أنا أشده كده على التصميم بتاعي بالمنظر ده وأحطه هنا. تمام، صغّر كده وتعالَ طلّعه لفوق. كويس، وممكن إن أنا أشده أطلّعه فوق التليفون. Ctrl T عايز أكبّره بالمنظر ده كده. تمام، حلو أوي. في عندي حاجتين، أول حاجة بالنسبة لي محتاج إن أنا، هو هنا المفروض يبقى عامل كده وهاكبّره سِنّة كمان. تمام، محتاج إن هو يدخل يبان إن هو داخل جوّه التليفون، فأنا أول حاجة هتيجي في بالي إن أنا أعمل له clipping mask، كليك يمين وهاعمل له create clipping mask. فين الclipping mask؟ أهو، بس الأجزاء اللي برّه دي مش هتظهر معايا، فأنا باعمل له هنا، أنا باعمل له، عايز أعمل له outer mask. الclipping mask أنا بادخّل حاجة جوّه حاجة، أنا الouter mask بقى أنا عايز أدخّل جزء وأطلّع جزء. فبُص ركّزوا معايا في الحاجات اللي أنا هاعملها دي. أول حاجة أنا هاعمل له layer mask، layer mask يختلف عن الclipping mask، وهاجي اخفي بس الجزء ده، وتعالَ أقف على الlayer بتاع التليفون، ومن الmagic wand حدد الجزء الأصفر ده، حدده كده، تحدد الجزء ده بس لأ، دوس control D وتعالَ زوّد لي الtolerance دي، خلّيها لي مثلًا 50 ودوس عليه كده، تلاقي إن هو اتحدد كلّه. كل اللي أنت هتعمله بس إن أنت هتيجي على تُقف على الlayer mask بتاع الشخص، وتبتدي إن أنت تعمل إيه، بالفرشة تمسح. بس في مشكلة، إيه بقى؟ إن هو هيمسح لك الجزء اللي جوّه التحديد، طب أنا عايز الجزء اللي برّه التحديد اللي هو ده، دوس control shift I، هيعكس التحديد بتاعك. تمام، أو تيجي من الpanel أو القايمة بتاعة select وتختار inverse، أنا عملت عكس للتحديد. هنا بقى لو جيت إن أنت مسحت برّه كده، هيبتدي إن هو يمسح لك الجزئية اللي برّه دي، كان في جزء من التيشيرت طالع برّه التليفون كده، control D عشان تلغي التحديد، كده يبان إن هو دخل جوّه التليفون. وعلشان أزوّده كمان واقعية أكتر، اعمل layer جديد وكليك يمين اعمل له create clipping mask، أو أنت تدوس alt control G، أو ممكن تدوس alt ما بين اللايرين كده، هيبتدي إن هو يعمل لك clipping mask، وبالفرشة باللون الأسود ويقلل الopacity والflow، وهابتدي إن أنا أمشي من تحت كده على الشخص، بحيث إن هو يرمي له ظِل كده، بس قلل الopacity سِنّة بسيطة. تمام، تمام. طيب فاضل إيه بقى؟ إن أنا أغيّر لون التيشيرت بتاع الشخص ده للون الموف بتاع أوتلو. طب دي سهلة، هتعمل إيه؟ تعالَ من قائمة select، اختار من هنا حاجة اسمها color range، هيجيب لك دي كده color range، تعالَ بالeye dropper ودوس هنا، دوس على اللون ده، وزوّد الfuzziness دي لأعلى حاجة، بحيث إن هو ياخد لك اللون الأحمر، كل اللون الأحمر اللي موجود في الخلفية. لو أنت قلّلت كده اللون الأحمر، بُص درجة اللون بتبتدي تقل، لأ، أنا هاخد كل الأحمر بدرجاته، أزوّد كده كمان شوية، ممكن توصّلها للآخر، ودوس أوكي. بُص هتلاقي إن هو حدد لي اللون الأحمر. كل اللي أنت هتعمله هتُقف كده وتيجي من الadjustment تختار hue saturation. hue saturation هتلاقي إن هو عمل لي layer mask وخَد التيشيرت اللي أنا كنت لسه محدده من شوية. تعالَ بالhue من هنا وابتدي إن أنت العب بالمؤشر بتاعك كده، هتلاقي لون التيشيرت بيتغيّر معاك بالمنظر ده، لحد ما توصل لدرجة اللون الموف. تمام، من الhue.
الhue ده خاص باللون، يعني مثلًا اللون المauve اللي أنا عايزه أهو. الsaturation بقى مدى سطوع اللون، بُص كده أنا ممكن أأفوره وممكن أقلله كده، يعني إلى حدٍ ما حاجة زي دي كده، والlightness قلل الإضاءة بتاعته بحيث إن هو يغمق معاك، بس ده اللي إحنا بنعمله. ممكن إن أنا أعمل إيه بقى، كده أنا شغلي يعتبر على الشخص إلى حدٍ ما خلص، ممكن أزوّده حاجة بسيطة كمان، هاجي من filter blur واختار من هنا حاجة اسمها الsurface blur وهاقلل القيمة مثلًا خلّي القيمة هنا 5 وخلّي هنا 9 والّا حاجة وادوس أوكي. طب دي بتعمل لي إيه، بُص كده لو أنا جيت على البشرة بتاعة الشخص، بُص كده، تمام، في نعومة إلى حدٍ ما بتنضاف على وش الشخص معايا، كويس، ممكن تزوّدها تقللها على حسب احتياجك أو على حسب الصورة اللي معاك. طيب أنا هاجي هنا أعلّم على التليفون بالshadow بتاعه كلّه shift كده وادوس على آخر حاجة اللي هي shift دي، ارجع كده shift ده كمان وcontrol G اعملهم في group وسمّيه delivery. تمام. طيب هات الlogo ده، علّم على جزء منّه بس كده اللي هو اطلب ده، layer via copy وشِد الlayer ده بس طلّعه فوق، تمام، وتعالَ هنا حُطّه كده. ممكن تيجي الMagic Eraser Tool دوس هنا دوسة بس الغي اللون الأصفر ده، وتعالَ هنا مثلًا خلّيه multiply ممكن إن أنا أكبّره سِنّة كمان، بما إنه داخل معايا في الشغل اللي على الشخص ده ممكن إن أنا أشدّه وأدخّله جوّه الجروب كده، بس، تمام. طيب إيه هنا تاني، موضوع السحاب والبرجر، فاضل لي الاتنين دول بس، فأنا هاطلع برّه أجيب مثلًا البرجراية دي وهاشدّها عندي على الفوتوشوب، أحطّها كده، أصغّرها، تمام. شِد يمين كده، أنا بقى باشِد بالأسهم، نزّلها تحت التليفون ده، وتعالَ على البرجراية التانية، شدّها برضه نفس النظام، وصغّرها شوية هنا، وصغّرها شوية كده، كويس. ممكن إن أنا أعمل shadow كمان، يعني هاجي هنا layer جديد وبالفرشة باللون الأسود، أزوّد بس الshadow هنا وهنا شوية dot كده، control T وشِد يمين وشِد شمال وانزل لتحت كده. وابتدي اطلع حُطّه كده مثلًا، وتعالَ الmove tool الغي الauto select بحيث إن هو بس يتحكم في الlayer ده وalt واسحب كده، تمام، رجّع الauto select تاني علشان أنا باحب أشتغل بيها، كويس، طيب تعالَ فين السُحُب، السُحُب عندي أهي، طَب أنا باجيب السُحُب دي إزاي، بتدخل على جوجل بقى المرّة دي عادي جدًا وتكتب cloud PNG، تمام، وكده، كده الصور المستخدمة ما تقلقوش هاحطها لكم في link كده في الdescription تحت الفيديو. هدّي كده واعمل لي نسخة كمان منها كده Alt واسحب وطلّعها لي فوق، فوق الراجل خالص أو فوق الجروب كده، شدّها هنا مثلًا بس ما تخلّيهاش على عيني، ودخّل دي كده لجوّه، بس كده. طيب فاضل عندي إيه، موضوع اللوجوهات، أنا عندي logo كنت جايب logo اطلب كان PNG ثانية، ممكن ده، تعالَ كده نشدّه عندي، حُطّه عندك هنا بس لأ ده مايل شوية وفيه بكسلة، كان المفروض عندي الlogo هنا بس مش مشكلة تمام. ممكن إن أنا آخده من هنا Ctrl T أصغّره، تمام،
وتعالَ على اللوجو ده اعمل له layer mask بالفرشة والhard round، امسح الجزء اللي تحت ده بس إيه، زوّد الopacity وزوّد الflow علشان الموضوع يبتدي يسمّع معاك، اعمل zoom كمان شوية، صغّر الفرشة، شِد دي كده، كويس. بُص الguides اللي أنا عملتها هتفيدني في هنا بقى، إن أنا آخري هنا كترتيب للشغل بتاعي، ترتيب للواجهة بتاعتي، آه، enter control وناقص، تمام، وهاجيب اللوجوهات بقى بتاعة Google Play والApp Store، أعلّم عليهم الاتنين كده، شدّهم عندك على الفوتوشوب بالمنظر ده، ابتدي إن أنت صغّرهم وشدّهم عندك كده، enter وده enter، تمام، دي حاجة جات معايا زيادة مش مشكلة، إمم، اعمل zoom علشان أبتدي إن أنا أضبّطهم بس، Google Play محتاج يصغر شوية، كده. وعلى App Store محتاج إن أنا أفرّغ الجزء الأبيض فيه ده، فهاعمل الicon resize وهاجي بالmagic eraser دوس كده اتفرّغت معايا ورجّعها لي smart object تاني، تمام، وتعالَ على الألوان من الFX من هنا color overlay وغيّرها لي للون الموف بتاعي بتاع أوتلو، أوكي، أوكي، والApp Store أو عفوًا Google Play برضه ممكن أدوس Alt وأشد color overlay دي وأسحبها أرميها عليها كده، اتغيّرت، تمام، فاضل عندي إيه هنا؟ هيبقى فاضل عندي الكابشن، اطلب الأكل ببساطة. الfont المستخدم هنا اسمه ده GE دينارو، تمام، إلى حدٍ ما هو قريب من الfont بتاع اطلب شوية، فممكن تبحث عنه، كده، كده برضه هاسيبه لكم في الdescription. فأنا هاجي كليك يمين كده أعمل له install علشان أبتدي إن أنا أستخدمه، أسطّبه عندي بس، وهادخل جوّه كده في الphotoshop هنا من الtype tool أدوس كده كليكاية واحدة، أصغّر من هنا عن طريق إن أنا أدوس على T دي كده وأسحب، وهاكتب اطلب الأكل ببساطة، control A وهاجي من window هاظهر قايمة character، تمام، ويشيل دول كده خالص، ممكن إن أنا آجي من الfont هنا، الfont عندي اسمه إيه GE دينارو أهو، تمام، وتعالَ من اللون بتاعه اعمل pick كده للون الموف ده، دوس أوكي، أوكي. كنترول T وابتدي إن أنت صغّر الفونت شوية وخلّيه لي في المنتصف هنا كده، بس. ممكن إن أنا آجي بقى علشان كنوع من ترتيب اللايرات، يعني أنا عندي مثلًا لحد هنا كده ده خاص بالبرجر، أعلّم عليهم كده كنترول G وسمّوه لي برجر، enter وتعالَ هنا دي كلّها إيه لوجوهات، كنترول G سمّيها لي logo، ده إيه ده الcloud أو السُحُب بتاعتي، أنا خدت سُحُب عندي هنا كده بس مش مشكلة، هاطلّعها عندي كده برّه دي كنوع من الترتيب بس، ودي برضه نفس النظام، أطلّعها برّه الجروب خالص، تقلِّل بس عدد اللايرات بتاعتك، وأرجّع دي تحت خالص لورا كده، بس. ممكن أعمل حركة أخيرة، يعني أنا ممكن باحب أعملها على طول، اعمل layer جديد وتعالَ بالpaint bucket tool اللي هي دي واختار اللون الأسود ودوس دوسة كده، هيلوّنها لك كلّه باللون الأسود، اعمل له layer mask وتعالَ بالفرشة كبّر الفرشة أوي وبالفرشة الsoft round ابتدي إن أنت امسح كده بحيث إن أنت تضيف الأطراف دي، وتعالَ لي من هنا غيّر الmood كده لحد اللون الأسود ده ما يندمج مع الخلفية، يعني مثلًا حاجة زي كده overlay
بُص كده قبل وبعد، بيدّي لمعة كده للأطراف أو غمقان للأطراف بحيث الcontrast أو التركيز كلّه يكون على الجزء اللي في النُص، بس. ده التصميم بتاعنا. حد عنده سؤال في الأجزاء دي؟ فده كان التصميم بتاعنا لأول live معانا في تصميمات السوشيال ميديا. اطلب الأكل ببساطة، تصميم بسيط، سهل، شوية عناصر حطيناهم مع بعض بس بترتيب يعني منسق وهادي، ابتدى إن هو يطلع معايا كتصميم. محتاجين الناس تفكّر ببساطة فعلًا، يعني هو اطلب الأكل ببساطة بس لأ، إحنا عايزين الناس تفكّر بكل بساطة، بحيث إن هي تطلّع نتيجة كويسة. والبساطة ما فيش أسهل منها، خلّي دايمًا الشعار بتاعك بتاع بيل جيتس اللي دايمًا بيقوله less is more، كل ما الحاجة كانت قليلة كل ما شكلها كان أفضل. في كل فيديوهاتنا في الآخر بننوّه وبنقول يا جماعة الناس اللي بتتفرّج علينا على اليوتيوب لو محتاجين تدخلوا معانا أو حابين تدخلوا معانا في الlive ده، ده حاجة تشرّفنا طبعًا، نستفاد من خبرات بعض، ممكن تبعتوا لي على الpage وهادخّلكم في الجروب بتاع الواتساب الخاص بالlive ده، علشان تبتدي إن أنت تدخل معانا كل أسبوع. وبكده نكون خلّصنا الفيديو الأول أو الlive الأول في سلسلة تصميمات السوشيال ميديا.